السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم من جديد في قناة إلكترو اوتوماتيزاسيون. فيديو اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا واحد الكوفخي ديال ديماراج باغ ديمارور الكترونيك ديال جوج ديال المضخات. كيف ما كتشوفوا هذا هو الفاسافون ديال الكوفري. كيف ما كتشوفوا هنا عندنا ثلاثة ديال لي فوايون. كاين هنا فوايون مونك او، وكاين هنا فوايون ديال بريزونس طونسيون، وهنا فوايون ديال ديفو طونسيون. يعني بالنسبه لهاد لي فوايون ديال ديفو طونسيون الا كان عندنا شي مونك د فاز، ولا الا كان عندنا شي سو طونسيون ولا شي سور طونسيون في الريزو ديالنا. وهادي فوايون ديال بريزونس طونسيون 220 بالنسبه للطونسيون ديال لو كوموند ديال السيركوي ديالنا. وهاد الفوايون مونك او بالنسبه الا كان عندنا المونك او في الباش ديالنا ولا في شي ريزيرفوار، كتشعل هاد الفوايون وكتقطع لينا على سيركويت كوموند. كما كتشوفوا هنا عندنا الفولتميتر والكوميتاتور الفولتميتر ديالو. كما كتشوفوا هذا كوميتاتور 4 بوزيسيون، وهادو جوج ديال لي زومبيرمتر. كل امبيرمتر مع الديبار ديال الجروب ديالنا. وهذه افيشور ولا الكونسول ديال الديمارور اللي بها باش نبارامتريو الديمارور ديالنا بلا ما نحلو الكوفري. وهذا الكونتور اورير، يعني كيكالكولي لينا شحال ديال الوقت خدمت هاد المضخه وشحال ديال الوقت خدمت هاد المضخه حتى هي. وكيف ما كتشوفوا هذا هو لا كوموند ديال المضخه ديالنا الاولى. هنا جوج ديال لي فوايون مارش او ديفو، وهنا جوج ديال لي بوطون بوسوار. وهذا كوميتاتور 3 بوزيسيون اللي كيسويتشي لينا ما بين المود مانيول والمود اوتوماتيك. وهذا اري ديرجونس ديال بومب 1، وهذا نفس لا كوموند بالنسبه للمضخه الثانيه. وبالنسبه للداخل ديال الكوفري كيف ما كتشوفوا عندنا هنا الباب، هذا هو الكابلاج ديالو. وبالنسبه لي كومبوزون اللي عندنا وسط الكوفري الكتريك، عندنا ديجونكتور كومباك ديال كيف ما كتشوفوا انيسيكس 100، والديكلونشور عندنا ديال 100 حتى هو. كما كتشوفوا هذا ريبارتيتور اللي كيفرق لينا على ها جوج ديال لي ديبار موتور. كيف ما كتشوفوا هنا عندنا الديمارور ديال البومب 1 والديمارور ديال البومب 2، وهادو لي ولي اوكسيليير 3 ديال البومب 2 و 3 ديال البومب 1. وبالنسبه لهنا عندنا جوج ديال لي تي سي ترانسفورماتور دو كورون. هاد الاجهزه ديجا حطيتهم في القناه، اللي بغى يرجع يشوفها كاين واحد البلاي ليست. كما كتشوفوا هذا التي سي ترانسفورماتور دو كورون اللي كيدير لينا الميزور ديال الفاز 1 بالنسبه للبومب 1، وهاد التي سي كيدير لنا الميزور ديال الفاز 1 ديال البومب 2 هي هادي. وكتشوفوا هذا هو الكونتاكتور دو لين ديال ديمارور 1، وهذا كونتاكتور دو بايباس ديال ديمارور، وهذا كونتاكتور دو لين ديال الديمارور الثاني، والكونتاكتور ديال البايباس ديال الديمارور الثاني. وهذا كيف ما كتشوفوا لي بوند بويسونس ديال البومب 1، وهادو لي بوند بويسونس ديال البومب 2، وهادو لي بوند ديال الراكوردمون ديال لاريفي. هنا ملي كيجينا الكابل ديال لاليمونطاسيون ديال هاد الكوفري الكتريك. وهادو هما لي بورن دو كوموند. وهذا ترانسفورماتور ديزولمون درناه على ود البروتيكسيون ديال الديمارور الكترونيك. وفي نفس الوقت حيت حنا ديجا عندنا لاليمونطاسيون جايه من الجروب الكتروجين، دونك هاد الترانسفو كيستابيليزينا الطونسيون اللي داخله لهاد لي ديمارور باش هكا كيفونكسيوني مزيان بلا بيرتورباسيون. والفونكسيونمون ديال هاد جوج ديال لي بومب كاين بالتيلي ريبتور، يعني ديجا خدام بيرميتاسيون، يعني الا خدمت هاد المضخه منين غتسكت غتخدم هادي اوتوماتيك، ما غتعاودش تخدم هادي هكا باش كنزيدو في الديغي دو في ديال هاد جوج ديال المضخات. وبالنسبه لهاد لي كومبوزون اللي عندنا هنايا، كاين عندنا هذا ديجونكتور 3 بول على ود البروتيكسيون ديال لي فوايون بريزونس طونسيون، وفي نفس الوقت بيه باش كنقطعوا على هذا الكوميتاتور فولتمتر وهذا الفولتمتر.
وعندنا هادو 3 ديال لي ولي طومبوريزي. واحد كنخدمو به على ود منين كتوقف لينا المضخه عن العمل كيدير لينا واحد الروطار ديال واحد 6 سكوند بحال هكاك، عاد باش كتعاود ترجع المارش بلي ما ستابيليزات البريسيون. سينو غتبقى ديماري هاد المضخه وتقطع ديماري وتقطع سون في واحد الوقت اللي هو قليل، وهادشي كيقدر يدير مشكل في المضخه. وهاد الطومبوريزي حتى هو ديال المضخه الثانيه. وهذا كيف ما كتشوفوا غولي كونترول فاز. كيف ما كتشوفوا هنايا داخلين 3 ديال لي فاز، وكاين هنايا لي كونتاك ديال لا كوموند. وهذا غولي د نيفو كيف ما كتشوفوا هنايا. وبطبيعة الحال بالنسبة للكوفري اللي كيكون فيه ديماغور الكترونيك، كيخص نديرو واحد الفونتيلاتور في لونطري ديال الكوفري الكتريك، وفي لا سورتي كنديرو واحد ليكستراكتور باش تكون عندنا واحد لايراسيون ديال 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 الكوفري الكتريك باش هاد لي ديماغور ما كترتفعش الحرارة ديالها. وهادشي اللي كاين في هذا الفيديو، وكنتمنى تكونوا استفدتوا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وما تنساوش ديروا جيم وبارطاج للفيديو.